تحياتي وتنتمنى انك كلشي بخير وعلى خير، واخا الاوضاع كما تنقول ديما راه ماشي بخير وماشي على خير. اليوم جينا ندويو على داك الموضوع ديال رفع الدعم على البوطه والدقيق، وموضوع ديال اللي سماتو الحكومة بالدعم المباشر. وفي الحقيقة سميه زوينة صراحه، في الحقيقة miniature واعر. تسمع الدعم المباشر تقول انا نبات، ولكن الا قلبتي في الدعم المباشر يبان لك الاعدام المباشر. هذا ماشي الدعم المباشر، بكل صراحة اعدام الطبقة الفقيرة مباشرة بدون رحمه وبدون شفقه. بخصوص رفع الدعم على البوطه والدقيق وسنيده، خرج رئيس الحكومة في واحد التصريح قال لك باللي راه ما غاديش يرفعوا الدعم دابا، ولكن هما تيوجدوا ليه بحجة انه قال لك ما عندهمش احصاء اجتماعي، ما عندهمش الاحصاء ديال شكون اللي يستاهل وشكون اللي ما يستاهلش، شكون اللي عنده وشكون اللي ما عندوش. دابا بغيت نفهم انا، عام وانتم في هذه الحكومة هذه احصاء اجتماعي عباد الله ما عندكمش. ملي كنتو كتخرجوا في الحملات الانتخابية وكتقولوا بنادم حنا غنديروا لكم وغنفعلوا لكم، وحنا حكومة خدامه، وحنا حكومة ما عندناش مع الهضرة، وحنا حكومة الا بغينا نديروا شي حاجة غنوصلوا ليها، وحنا هادي، ومن بعد عام كتجيو تقولوا لنا راه ما عندناش احصاء اجتماعي. هذا ماشي دليل على انكم كتبيعوا الاوهام لعباد الله، هذا ماشي دليل على انكم كتضحكوا على عباد الله، هذا ماشي دليل على انكم كطنزوا على بنادم، هذا ماشي دليل على انكم طيحتوا بمستوى ديال السياسة. ماشي حشومه، ماشي عيب عليكم اصاحبي، احصاء اجتماعي ما عندكمش. طالقين دوك المقدميه ودوك القياد ودوك رؤساء الجماعة ديالكم كيجريو على عباد الله ويشردوا في بنادم اللي كيريبوا ليه، اللي كيقطعوا ليه رزقه، واللي كيجريو عليه بحجة تحرير الملك العمومي. علاش ما تقولوش لهم يمشيو يريحوا ويديروا لكم احصاء اجتماعي؟ علاش ما يمشيوش يدوروا في الديور وما يمشيوش للدروبه دوك مقدميه يريحوا من جميع على الفرنكات والمياوات؟ نشوف مقدم عاون السلطة كيمشي يجمع 100 ريال ولا الفرنكات. صور معايا بنادم كيصور 1000 ريال و100 درهم، نايض لها مع 6 الصباح ما كيسالي حتى 4 ولا 5 ديال العشية، وانت كتجي كتلبس كسوه كتصور 300 400 درهم على ظهر هاد الناس هادو. ماشي عيب، ماشي حشومه، ماشي عار. انا ما تنعممش، ولكن كاين واحد الفئة اغلبية ديالهم هذا هو القالب باش يعيشوا. وهذوك الناس اللي كيشردوا دابا عباد الله، قولوا لهم يريحوا ويديروا لكم احصاء اجتماعي على الاقل الا كنتو باغيين تخدموا. لما كنتوش كتضحكوا علينا، ما كنتوش كتضحكوا على الشعب، راه حشومه، عيب وعار. احصاء اجتماعي ما عندكمش. عام وانتم في هاد الحكومة واش عندكم؟ عندكم الكذوب والاوهام في هاد الحكومة هي اللي عندكم وكتعرفوا ديروا. اقسم بالله الا حكومة تجمعوا فيها الاميين. حتى ديك المؤسسة الاولى التشريعية ديال البلاد رديتوها حمام، ما بقاتش برلمان ولات حمام، اللي كنسمعوا فيها هشه بشه حربش. شنو هي هادي؟ عيب وعار، طيحتوا بالسياسة الا قهرتونا في هاد البلاد هادي. وندوزو لهاديك ال miniature الواعر ديال الدعم المباشر. الحكومة طلقات واحد ال site، بنادم اللي بغى يتسجل باش يستافد من الدعم، وقبل ما تمشي تستافد تسمع هذيك السكن الاقتصادي حسبو مشى، حسبو مات، حسبو ما بقاش. واش انت اللي ما عندكش السكنة حسب راسك بقيتي مشرط، الا ما تعذبتيش ما غتكريش، الا ما تعذبتيش ما غتسكنش. يعني الدار في البلاد غتولي حلم. واحد الوقيته كان يقدر يتحقق مع الدعم اللي كانت كدعمو الحكومة في السكن الاقتصادي، كانت كتعطي الارض المقاول بثمن رمزي، كيمشي المواطن كياخذ كريدي من البنكه ب 25 مليون، كيخلص به هذاك المقاول، كان منو للبنكه المواطن 5 المليون، كتزيد الدولة المقاول، كتبقى منا المقاول وانت منك البنكه، يعني بعيد على الصداع وبعيد على المشاكل. اما دابا ايها المواطن اسمع، اول شرط باش تاخذ هذاك الدعم خصك تكون مغربي مزيانه. ثاني شرط خصك تكون ما عندك لا ملك لا عقارات لا والو مزيانه، يعني ال pauvre الفقير اللي خاصو واللي محتاج، هذه مزيانه. والشرط الثالث وهو انك خص يكون عندك ضمانه تعطيها للدولة 4 سنين تبقى عندها. فهمت؟ سطا بنادم الا عنده ضمانه علاش غيمشي ياخذ من عندكم نتوما الدعم هذا؟ واش بنادم مكمل؟ اش بغيتو يعطيكم؟ يعطيكم صندالتو، يعطيكم تريكو، خلي لكم ولادو ضمانه. واش نتوما كتقولوا شرط انه خص ما يكونش عندك لا ملك لا عقار لا والو؟ اش من ضمانه غيعطيكم المواطن هذا؟ بغيت نفهم انا، واش انا مسطي ولا نتوما كتسطاو علينا؟ وحده من الجوج، يا انا مسطي نتوما كتسطاو علينا، حيت هادشي راه ما يعقلش، هادشي راه ما والو هادشي. واخا سيدي مثلا حنا ملي غنتسجلو في هذاك الموقع شحال غنبقاو نتسناو باش غتقبلوا لينا نتوما داك التسجيل؟ 6 شهور، عام. واخا سيدي من تقبل نتوما داك التسجيل نمشيو حنا ناخدو كريدي من البنكه، شحال غنبقى نتسناو في هاد البنكه باش تخرج لنا هاد الكريدي؟ حتى هي شحال؟ 6 شهور، عام، عامين. المواطن يبقى في الزنقة. باش تدعمك الدولة خصك تشرد عامين. هذا هو الشرط الرابع اللي تيبان لي انا واقيلا اللي ما خرجتوش قلتوه في الدعم هذا. واش هذا دعم ولا طنز؟ هذا راه ماشي دعم، هذا راه تيبان لي اعدام، اعدام المباشر ماشي الدعم المباشر هذا. وشحال غتدعموا هاد المواطن هذا؟ واخا تدعموا هذا المواطن حتى ب10 المليون، الا داك المقاول غياخذ من عندكم الارض بالثمن ديالها الحقيقي راه يقدر يدير للدار حتى 40 مليون حتى 50 مليون، واخا تعطيو المواطن حتى 10 المليون باش غتفيدو؟ اش من دعم هذا؟ اش من نوع ديال الدعم هذا؟ بغيت نفهم انا فين غاديين بهذا الشيء ديالكم. ما بقيتوش حكومة الازمات، نتوما راه وليتو حكومة القوالب. هذا قالب ماشي دعم باش تهناو من المواطن الفقير، المواطن البسيط اللي مهلوك بصفة نهائية، باش تقتلوه تفريوه معاه ومن بعد دوزو للطبقة المتوسطه. راه عيب هادشي، والله الا عيب. عرفتي هاد المخطط والدعم المباشر اللي قلتو نتوما شنو هو تيعني؟ تيعني bye bye السكن الاقتصادي. راه ما غيبقاش سكن اقتصادي، راه غيولي سكن عادي. هادشي راه تيعني انكم تخليتوا على المواطن، هادشي راه تيعني انكم رفعتوا الدعم على السكن الاقتصادي. هذا راه هو المعنى الحقيقي ديال هاد الدعم المباشر اللي كتقولوا فيه نتوما. هذا راه نفس القالب اللي باغيين ديروا البوطه والدقيق.